من الشعر حكمة. ثلاثة وجوه للأمل. ضاقت علي، ضاقت علي كأنها تابوت، ضاقت علي كأنها تابوت، لكنما يأبى الرجاء يموت. يا صاحبي إن رحت عنك مودعا بعد الرحيل أينفع الياقوت؟ أنا أكره الشكوى وأكره أهلها، والله يشهد أنني لصموت. لكنما سحق الزمان مشاعري وطوى يدي بسحره هاروت. أرأيت حيا ميتا متماسكا متفائلا وله الأماني قوت؟ هذا أنا سرقت شبابي غربتي وتنكرت لي أعين وبيوت. يا صاحبي أنا كالعراق ممزق، أنا كالعراق بلا معين غدوت. عجل عجل فإن الصمت أخرس ضحكتي وضيعتاه إذا الأوان يفوت. أقول الآه، أقول الآه كي تشفي غليلي وتجرحني وأحسبها دوائي. على جمر تسير بي الليالي ولا نور أمامي أو ورائي. يزور الحزن قلبي دون إذن وتمطر دون ما غيم سمائي. أنا الصمت الحريق، أنا الشحوب، أنا صبر العراق على البلاء. أنا لا أستريح على فراش وفي جنبي هم كربلاء. تقول تقول أراك مبتسما تغني، وكم يحتاج مثلك للبكاء؟ وما تدري بأن بكاي صعب وأكبر من دموعي كبريائي. أشرق أم أغرب أم أطير؟ فشعري والهموم هما السرير. وإن غنى الملوك جميل شعري فإني ما أزال أنا الفقير. وآلافا من الأبيات أبني وما في حوزتي بيت صغير. وآلافا من الأبيات أبني وما في حوزتي بيت صغير. لو إن الشعر يتبعه ثراء بنى قبل الفرزدق أو جرير. ملأنا الأرض أزهارا وحبا وفي أعماقنا هم كبير. ونقضي العمر نكرانا وفقرا وبعد الموت أعلاما نصير. من الشعر حكمة. تذكر، تذكر كل ما صليت ليلا ملايينا تلوك الصخر خبزا. تذكر كل ما صليت فجرا ملايينا تلوك الصخر خبزا. على جسر الجراح مشت وتمشي وتلبس جلدها وتموت عزا. تذكر
قبل أن تغفو على أي وسادة. هل ينام الليل من ذبحوا بلاده؟ أنا إن مت عزيزا إنما موتي ولاده. قلبي على جرح الملائكة النوارس، إني أراهم عائدين من المدارس، بلا حقائب بلا ملابس، كتبوا لكم هذا النداء. قلبي على جرح الملائكة النوارس، إني أراهم عائدين من المدارس، بلا حقائب بلا ملابس، باست جبينهم المآذن والكنائس، كتبوا لكم هذا النداء. وطني جريح خلف قضبان الدمار، في كل يوم يسقط العشرات من أطفالنا، فإلى متى هذا الدمار؟ ما هزكم هذا النداء؟ هذا النداء رقت له حتى ملائكة السماء، جفت ضمائركم وما جفت دموع الأبرياء، جفت ضمائرهم وما جفت دموع الأبرياء. من الشعر حكمة.